اليوم عندنا شرح بعض الأدوات فيجوال بيكس وتطبيقها. أول شيء نبدأ بسم الله. أول شيء نبدأ بشرح الأدوات. عندنا أول أداة مربع التسمية اللي هذه، اللي هي ممكن تحط فيها النص الثابت اللي ما يتغير، ممكن نتغيره مثلا في بعض العمليات. شغل برنامج انه بيجمع لك العدد، فهو بينوضع في العدد المجموع والاعداد اللي تبغى تجمع فيها. عندك اداه تسميه المربع، مربع التسميه، ممكن تحط فيها النص اللي يكون بدون فريم الابيض مثل التكست، مو مثل هذا التكست. عندك الفريم اللي هي الاطار، ممكن تحطها على الصفحه، ترسمها وتحط فيها الادوات عشان يشتغل لك البرنامج فيها. بدون ما تحطها ما بيشتغل عندك البرنامج. اللي هي اداه زر الاوامر، اللي هي تضغط عليها بتعمل لك الاوامر اللي تباها. عندك زر الاختيار اللي هو الدائري، هذا بيقوم باختيار النص المتعلق، اللي هو الاختيار بالمتعلق بالنص اللي سابقا. اما الاختيار المربع اللي هو بيقوم باختيار نوع من الخيارات، بس ما يكون متعلق لازم بالنص اللي قبله. عندي مثال بين الفرق بينهم. انا مثلا تدخل موقع اللي هو تواصل اجتماعي، فبيكون عندك هذا الخيار يقول لك هل تحفظ الرقم السري، وعندك هالخيار بيوجد اللي هو علامة الصح على المربع، هل نسيت الرقم السري، فتضغط عليه وهكذا. عندك دي اللي هي خيارات متعددة بالقائمة. عندك دي الخيارات ممكن تعدلها من القائمة. الحين بنقوم بشرح تشغيل برنامج فيجوال بيكس. أول شيء بنوضع فريم اللي هو الإطار، نرسمه على البرنامج اللي بنشغله. أول شيء بنحط كلمة اللي هو أداة مربع التسمية، نحطها فوق. وبعدين نحط التكست اللي هي أداة كتابة والإدخال. وبعدين نحط أداة زر الأوامر. نضغط على كوماند ضغطتين على اليسار باليسار، ونكتب الكلام الحين نكتبها، اللي هي نكتب label 1 اللي هي نقطة كابشن. طلعنا في الخيارات ما طلعنا، كتبنا يساوي علامة تنصيص. هذا النص ممكن تغيره، مو لازم تكتب بسم الله. ممكن اللي بيطلع لك الفوق لو في محل أداة مربع تسمية النص ممكن نغيره، ما في مشكلة. ونكتب الحين text 1 يساوي علامة تنصيص اللي هو الاسم اللي بيطلع في محل التكست اللي هو هذا. ممكن بعد نغير كلمة بسم الله الرحمن الرحيم، ما في أي مشكلة. نضغط على كلمة بلاي لتشغيل برنامج. في مشكلة هنا. شيل هذا اللي محطوط عليها علامة. أيوة. ونعص على كومنت ضغطة واحدة ويشتغل عندنا البرنامج زي ما شفتوه. طلع لنا بسم الله في مكان مربع التسمية، وفي محل التكست طلع لنا المحل الشيء اللي كتبناه لو بسم الله الرحمن الرحيم. وكذا نهينا الدرس. تمام. السلام عليكم. Stop.
نتكلم اليوم عن أدوات البرمجة بلغة الفيجوال بيسك. بدي مكيف إن شاء الله. بالحاسب يتطلب انه يوفر الوقت والجهد على الطرق التقليدية الكاملة. فهذه الأدوات تساعد على توفير الوقت والجهد باستخدام هذا البرنامج. طبعا تستخدم هذه الأدوات لإجراء عمليات الإدخال والإخراج اللي تتطلب تخلي الواحد يتمكن من استخدام هذا البرنامج بأكبر فائدة. إن طريقة عمل هذه الأدوات وضعها على النموذج في المكان المناسب، ضبط الخصائص الخاصة بالأداة، كل أداة وش تسوي وش وظيفتها داخل البرنامج، كتابة أوامر البرمجة التي تتعامل مع هذه الأداة بشكل لا يناسب. إن خصائص هذه الأدوات تختلف خصائص الأدوات باختلاف الأدوات، ولكن هناك خصائص مشتركة تشترك فيها كل الأدوات. كل الأدوات كل واحدة إليها وظيفة، بس في شيء مشترك إليهم كلهم. طبعا خصائص الأدوات ينقسم إلى قسمين نتكلم فيهم في الدرس. في ضبط خصائص هذه الأدوات، كيف إنك تضبط خصائصها، وعندها فيها طريقتين: ضبط خصائص الأدوات أثناء تصميم البرامج، وضبط خصائص الأدوات أثناء تشغيل البرنامج. ومن خصائص الأدوات نتكلم عن الخصائص المشتركة في هذه الأدوات. نتكلم بعض أهم الخصائص المشتركة في الأدوات، نذكرهم كلهم، اللي هو النيم، الاسم، تحديد اسم الأداة، كل أداة إليها اسم خاص، والكابشن اللي هو العنوان، إظهار عنوان للنموذج أو النص داخل الأداة على الواجهة، واللي هو الفونت، تغيير نوع الخط وحجمه ونمطه، والفوق كذا تغيير اللون المكتوب به النص، والبوردر ستايل تغيير الأداة أو النموذج. بسم الله الرحمن الرحيم. ضبط خصائص الأدوات. توجد طريقتين لضبط خصائص الأدوات. أول طريقة هي ضبط خصائص الأدوات أثناء تصميم البرنامج، وتنقسم إلى 3 طرق: في كتابة القيمة، واختيار القيمة، وظهور نافذة الخيارات. وفي عندنا خاصية ثانية هي ضبط خصائص الأدوات أثناء تشغيل البرنامج. كتابة القيمة نقوم بكتابة القيمة من خلال لوحة المفاتيح في الخانات المخصصة داخل إطار الخصائص، كما في خاصية السنين الموجود في الصورة صفحة 104. كتب في خاصية نيم فروم داخل. اختيار القيمة نجد في خانة إدخال القيمة الخاصة بالمجموعة. من الاختيارات نقوم باختيار إحداها. ظهور نافذة الخيارات، كما في اختيار نوع الخط، عند الضغط تظهر نافذة اختيارات من نوع الخط. ارجعوا إلى الصفحة، الصورة موجودة في صفحة 105 تبين الكلام هذا. ضبط خصائص الأدوات أثناء تشغيل البرنامج. نستطيع تغيير خاصية الأدوات أثناء تشغيل البرنامج، مثلا خاصية باك كلر التي تحدد لون الخلفية متوفرة أثناء تصميم البرنامج، ولكن من الممكن أن نحتاج إلى تغييرها أثناء تشغيل البرنامج. برمجة فيجوال بيسك. فيجوال بيسك عادة تستخدم في برمجة البرامج البسيطة، مثل كبرامج الحساب، حساب المساحات، حساب الحاجات العادية يعني. زين. عندنا الفيجوال بيسك تولز اللي هي ادوات الفيجوال بيسك. عندنا هذا هو اللي هي هنا عشان تسوي تضيف صورة
مثل المشروع اللي بتسويه. وهنا ما الشغل هذا العادي انه تنقل يعني مثلا تبغى تشرح عليه اي حاجه. زين وهنا مربع النص اللي تحط فيه تمثل يعني التكست. زين عشان تحط فيه الشيء تسويه. إذا تسمية نصوص هذه تحطها بس تكون بشكل ثابت ما يعني يستعمل البرنامج ما يقدر يغيرها. زين وزر الأمر اللي هو البوتن يعني كشيء عادي يعني مثلا تبغى تطلع مثل ناتج ولا شيء تحط تضغط عليه على حسب وظيفته اللي تحطها أنت. وزر الخيار ومربع الاختيار هذا اللي مثلا تسوي مثلا واجهة البرنامج لما تختار شيء مثلا عندك مثلا برنامج حساب مساحات حساب محيطات تختار تقدر تسوي في الواجهة حاجتين حساب محيطات ولا حساب مساحات وتختار المطلوب. هذا الشكل الثاني حقه نفس الشيء زي ما قلنا هني زين بس هذا تقدر تقريبا يكون اصغر من هذا. عناصر الدرس عندنا 3 عناصر في الدرس اليوم مفهوم ادوات البرمجه واستخدامها وخصائص الادوات واقسامها وطرق ضبط خصائص الادوات. صار من داخل الشرح اللي قبل اللي هو ادوات البرمجه بلغه فيوجن بيكس. والمقصود بادوات البرمجه وما استخداماتها. ادوات البرمجه هي اجزاء برامج جاهزه قام باستفادتها قام بصنعها المبرمجين عشان تسهل لك الوقت والجهد عشان هذا. على البرمج بلغه فيوجن بيكس. استخداماتها لإجراء العمليات إدخال ولا خروج ويتم رفع أوامر البرمجة. كيفية استخدام أدوات البرمجة. ضع الأداة على النموذج في المكان المناسب برسمها ونقط مزدوج مثل ما موضح لك بالصورة. يعني انك تضغط على مثلا تكست ضغطتين بالماوس فتطلع لك هي على طول جاهزه او انك هذا تجي تضغط عليها ضغطه واحده وترسمها. ثاني شيء اضبط خصائص الادوات بعد رسمها جميعا. هلا هذا مثلا التكست ما في لها كابشن في النيم تخلي تشيل التكست هذا تخليه فاضي او تكتب عليه. اما الكوماند هو حق الاوامر موجود فيه كابشن غير اسمه واكتب الاوامر التي تتعامل مع هذه الادوات. من هنا مثلا انت مو عاجبنك امر هذه الاداه فمن هنا تجي تكتب الامر اللي انت تنبغه. نكمل هذا الحين يا فريق. خصائص الادوات. ما اقسام خصائص الادوات؟ 1 خصائص مشتركه بين الادوات. 2 خصائص خاصه لكل اداه الواحده لحالها. سؤال عدد اهم خصائص المشتركه بين الادوات. 2 هو تحديد الاسم البرمجي للاداه. الاجمنت تحديد محاذاة النص يمين يسار وسط. الكبسون يعني تحديد النص الظاهر على الأداة يعني حق الاسم إذا كان مو تحديد الحاجة اللي تبغى تكتبها عليها. الفونت تغيير نوع الخط وحجمه ونمطه. خاصية هارت لتحديد طول الأداة ارتفاع ويت لتحديد عرض الأداة يعني فول كلر لتغيير لون النص. ضبط خصائص الأدوات. سؤال عدد ضبط خصائص الأدوات في جوال بيسك 6. 1 ضبط خصائص الأدوات أثناء التصميم. 2 ضبط خصائص الأدوات أثناء التنفيذ. سؤال عدد طرق خصائص الأدوات
خصائص الأدوات أثناء التصميم. يتم ذلك من نافذة الخصائص التالية اللي تصير على اليمين. 1. كتابة القيمة مثل خاصيات كابشن، أخذناها من قبل في الجدول. 2. اختيار قيمة مثل خاصيات رايت تو ليفت. 3. ظهور نافذة خيارات مثل خاصيات فونت، هذا حق قيمة الفونت. الطريقة الثانية ضبط خصائص الأدوات أثناء التصميم. تنفيذ. سؤال: اذكر الصيغة العامة لضبط خصائص الأدوات أثناء التنفيذ ومثل ذلك مثل في جوال بيسك 6. مثال: اسم القيمة تساوي الخاصية اسم الأداة. طبعا مفهوم من اليسار يعني يصير كيفه؟ اسم الأداة الخاصية يساوي القيمة الجديدة. لو تقول اسمين probably لو يقول لك اتجاه القراءة من اليسار إلى اليمين. مثل على تغيير النص الظاهر على الكوماند 1 نكتب الكود التالي: كوماند 1 نقطة، لازم نقطة. إذا تكتب نقطة يطلع لك زي القائمة تختار فيها الأدوات زي ستارينج كابشن وغيره. تكتب يساوي، تختار شرطتين وداخل شرطتين اسم الحاجة اللي تبغى تكتبها. حاجة إعداد وإنشاء المجموعة. الله يعطيكم العافية. أول اليوم نتكلم أولا تحية طيبة لجميع الطلاب المعلمين، والاثنين يكونوا بألف خير وعافية. اليوم نقدم لكم عرض عن أدوات برمجة فيجوال بيسك، وإن شاء الله يكون فيها عبارة عن فيد. العرض ذا سيكون منسق وسلس. تذكير قبل المشاهدة. هذا الآن هي صفحة اللي هو بداية حق فيجوال بيسك. وهذه أول ما نفتح برنامج يطلع لنا نافذة بروجكت نختار فيها ستاندرد ونبدأ المشروع. هذه مربع الأدوات اللي في فيجوال بيسك. مثلا عندك أول واحدة أداة مربع النص اللي هي التكست بوكس، تقوم بإخراج معلومات بواسطة خاصية تكست. أداة تسمية رابط تقوم بإخراج معلومات بواسطة خاصية كابشن. اثنين عندي أداة زر الخيار أوبشن بوتن تستقبل بيانات على شكل اختيار من خاصية فوليوم. ثالثا أداة مربع الاختيار تشيك بوكس تستقبل بيانات على شكل اختيارات من المستخدم من الخاصية فوليوم. هذه بعض الخواص الموجودة هنا خلي الطلاب يطلعوا عليها. طبعا هذا مثال اللي هو كيف تغير النوع اللي هو مال اللي هو فورم. هذا كيف نغير عنوانه من نوع الكابشن. اذا غيرنا هذا يعني بنحطه عربي لازم نروح اللي هو رايت تو ليفت نخليها ترو ويتغير. وهذا اللي هو فورم مال النيم. هذا اللي هو الزر حق اذا ضغطت عليه يطلع لك نافذه جديده زي هذه تماما بس فورم. اللي هو التكست بوكس مثال على هذا. نجيبه من اداه مربع اداه النص مربع الادوات اللي هو هنا زي ما قلنا. لا هو زي ما شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا اليوم في مادة الحاسب تتبع المقررات درس أدوات البرمجة. أدوات
البرنامج. طبعا توني محملناه من الموقع اللي هو موقع الأستاذ محمد راسب علي. من هنا ندخل على ستاندر. طبعا اللي هو نتكلم عن اللي هو أدوات البرمجة. أدوات البرمجة مثلا يعني نطلب